اهلا وسهلا بك رفيق، اهلا وسهلا بك فينا الكل. مسابقة جديدة مع تونسيا مع الاجواء عالمية غير عادية العالم كله. مش normal، العباد كلها جايين عاملين جو يا ودي، مش normal، عائلة سعيدة بجنبي، مش normal. يلا قال حنان الشقراني. نعم. عندنا deux bons d'achat باش نربحوهم، un bon d'achat بقيمة 100 دينار من اهداء Infrared و un bon d'achat من اهداء باغيولو. قل لي شكون بحذاك؟ انا تو موجودة قدام بايولو نتاع jus، بحذايا عائلة سعيدة كبيرة تبارك الله العدد، مش normal، اجواء عالمية، عايتوا. باهي، تقول انا الامن باش يجي. لا، تقول finale في مازمبي، في TP مازمبي terrain لوبومباتشي. باهي، أمينة بوغنجة معدة البرنامج لابسة اليوم مريول في ال rose، في الوردي. rose bébé. شوف لنا حاجة في ال rose حنان الشقراني. يا ولدي تبارك الله في تونسيا مول يحتفل بعيد ميلاده الاول، نحبوا ديما نهنيوه، الالوان الكل موجوده، الالوان الزاهيه، بحذايا الروج، بحذايا ال rose، مش بحذاها ال rose، مش normal. اهلا اهلا اهلا. سبحان الله، ماناش متفاهمين فيها. الو عسلامة، شنو احوالك؟ شنو احوالك؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. شكون معايا؟ عرف بنفسك. معاك فاطمة حسين. مرحبا يا فاطمة. جبت العائلة الكل والحمد لله يا ربي متفرهدين، cocktail، jus carotte، الانواع الكل موجودة ومتفرهدين الكل. كوكتيل شنو؟ jus carotte. jus carotte. سميري. ها؟ جيف كوكتيل هو. كوكتيل fruits. بربي تشربوه jus carotte؟ ما نجموش انا. بنين. شكون يشرب؟ الصغيرات باهي، صحتهم وكل شيء باهي. صحة بالشفاء يا بنتي، مادام يعجبك حاجتك فينا، احنا نحكيو على رواحنا، انت مهم يعجبك. فاطمة بحذاك البجعة الجميلة حنان الشقراني باش تطرح عليك سؤال، يلا تجاوب صحيح تربح bon d'achat قيمة 100 دينار من اهداء ان Infrared. شاء الله ان شاء الله. سؤال. حنان الشقراني. تو مع السؤال، تونيزيا مول قداش فيه من étage يا لالا؟ واحد، اثنين، احنا في troisième étage، trois، ثلاثة. شنو الإجابة النهائية؟ ثلاثة. ثلاثة، قالت لك trois étages يا لا، شنو رايك؟ والله الخدمة خدمتك، انت تعرف الأجوبة، ما نعرفش. ربحت معانا الآن نجمة. ألف مبروك ليك يا فاتوم، ربحت معانا bon d'achat بقيمة 100 دينار. معنا صديقنا خاطر تحب على واحد لابس كاسكيت خالص، مش ناخذوا على طاير الراس. ناخذوه على الطاير، عندنا كاسكيت الحاجة هنا، donc خذ لنا واحد لابس كاسكيت، يلا. عصيبة صديقنا، أهلا وسهلا بيك. لا باش تعدي لك هذاك مش ليك. اهلا هلا. شنو احوالك صديقي؟ لاباس عليك؟ الحمد لله خويا، لاباس انت؟ قل لي خويا، عرف بنفسك، شكون معانا؟ حسام صح، ولاية القروان. اش تعمل في الدنيا يا حسام؟ نخدم tourisme خويا. تخدم tourisme، اي ماشي tourisme ولا راقده الامور شوية؟ هاي ça va الحمد لله، طايحة شوية tourisme، حاله باهيه عادي. واش تخدم في ال tourisme بالضبط انت؟ نخدم serveur خويا. تخدم serveur، الله المستعان يا حسام. هبطت تستعمل في التونيزيا مول، تحوس shopping باش تعمل قهوة؟ باش نعمل في الدورة هكاك وقهوة نشوف العباد. يا اخي القات عليك حنان الشقراني القبر. اختنا البجعه حنان الشقراني وهي عملت لنا شوية جو وفرحان زينة وكل شيء. ان شاء الله تزيد تفرح وتربح معنا bon d'achat من هدايا باغيولو. ما عليك كان تجاوب على السؤال اللي باش تطرح عليك البجعه حنان الشقراني. ركز معاه مليح يا حسام، يلا. زاد فتحي سلمني على الحاجة عاد. الحاج. الحاجة وفتحي والكل عاد. هاي الحاجة تسلم عليك. بس خلينا اجي خل. اهلا بك. مظاهرة حنان لقنته يا اخي، خل حاجة ما اسمعهاش. على الوقت يا رب، باش نعمل يلزمني نلقفوا صديقنا دار خدام ويحب يعمل مستقبل. يعطيه سؤال على الطاير حنان، يلا. هاي صديقنا سؤال على الطاير، انا كنت غادي تو جيت هنا نجري ونلهث. تونيزيا مول قد فهم étage؟ شنو؟ ما سمعتكش، قول هادي لا. trois étages. مبروك عليك bon d'achat من اهداء باريولو، الف مبروك ليك يا حسام، يلا. مبروك، الف مبروك.